إيه، طقيت 50. شو أسوي؟ أطق بريك، أقزر يومي بالجمعيات والسوقة، نتعبث بالدثرة المقطوطة بالمخزن، أين العيال بالبيت وزهقهم بعيشتهم. طبعا لا. اللهم اجعل رؤياي حقا وخيرا. طول عمري أحلم يا جماعة أني قاعد أسبح في الهواء، أسبح سباحة بس بالهواء. حلمت الحلم يمكن 4 مرات 5 مرات على مدى 30 سنة الماضية، وماني عارف تأويله ومو لازم أعرف تأويله. وأنا اليوم جاي أحقق حلمي وأسبح في الهواء من على جبل باباداغ، أولودينيس، تركيا، مع الكابتن طغرل بي. Maybe it's too tight, huh? Do you want to loosen it? No, you have to just. We'll be relaxed soon. Yeah. We hope so. This is a fight, not. This triangle is a control bar. Yes. Don't touch anywhere, okay? This is like a steering wheel on the car. Okay, for you. If you catch somewhere, I can control it. Take off time, you will stay like this, and I will stay like this. We will stay side by side. Yeah. We will run side by side. We will fly side by side, and we will land side by side also. Now we will practice. Okay. Okay, you ready? Yes. All right, ready. 3, 2, 1, step, run, fast, run. Yes. And again. So I put my Yeah, you will Foot. put on it, on it. Okay. on it, And then Another one. stretch back and stretch back. to keep our legs extended back Yeah, all the yeah. time. أشعر بالإثارة. بوم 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 بوم. هاي. بدت سرعة الرياح تشتد، وهني تولد عندي خوفين. خوف من أن طغرل بي يكنسل الطيرة وما يتحقق حلمي، وخوف ثاني إن لو طرنا في رياح بهالسرعة شنو ممكن يصير. وكنا أول خوفين مو كافين، دش عليهم خوف ثالث. ما قدرت أحط ريلي بالمكان اللي أصر طغرل بي إني أحط ريلي فيه، وعشت لحظات من الرعب الحقيقي. وأخيرا الحمد لله بفضل الله ثم بمساعدة طغرل بي قدرت أحط ريلي بالمكان المطلوب، وبديت أستمتع بالرحلة من على ارتفاع 1800 متر عن سطح البحر الأبيض المتوسط. ولما اطمأنت نفسي بديت فعلا أنتبه للأشياء اللي من حولي، وحسيت براحة. حتى طغرل بي حس إني اطمأنيت، فقام يسولف معاي، وبعدين قضبني السكان. وأثناء الهبوط شفت بستان جميل جدا، فحطيت ببالي
لعلي ألقاه وأنا أستكشف الريف التركي لاحقا وأرتع فيه. والحين بدأ الهبوط، وبخليكم تستمتعون فيه وتعيشون اللحظة مثل ما أنا عايشها. تجربة مثيرة بمنتهى الروعة. ما جربت شيء بحياتي أبدا مثل هذا. إذا كنا نبي نعرف شعور النسر بالجو شلون صاير، فأنا أعتقد أن هذا هو شعور النسر. أحلامنا تبقى مجرد أحلام إلى أن نخطو أول خطوة تجاهها، فتتحول إلى أهداف نقدر نحققها. عسى الله يحقق لكم أحلامكم ويبلغكم آمالكم. أقول لكم شيء، أنا طول عمري صاحب إكس تريل، حتى بالبر ما أحب أمشي على اليادة، أحب أشق اليادة بروحي، ما أحب أمشي على آثار من قبلي. أي مكان أو شغلة مسويها إنسان قبل أو الناس معظمهم قبلي، ما أحب أمشي على خطاهم ولا آثارهم، أحب أشق يادة بروحي. قضيت الليلة بفتحية، كونها النقطة الأقرب للبستان اللي شفته وأنا طاير مع طغرل بي. وأنا الحين عندي مهمة واحدة، أحاول ألاقي البستان. والاستكشاف طبعا بيكون على طريقتي. والله شو السيارة هاي من الحرب العالمية الأولى كنا. هذا أولها، بداية ما تبشر بالخير. أيوة سيو. شوفوا يا جماعة شو يصير، هذا اللي يصير. شايفين الفضاوة؟ هذا اللي ياخذ السيارة قبل لا يشيك عليها، هذا طيب. الفضاوة بس لفتين، يعني لازم ألف السكان لفتين على الفاضي. يعني عشان ألف فوق تحت يبي ألف السكان 17 لفة. ها راديو ماكو راديو. الحزام منتهي. أنا يلا ما أدري وين رابط الحزام. الدريشة ماكو. اوه شنو هذه؟ وي هالمسكينه هذه لا تدوسها سياره. اوب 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 اوبا. انت شو معبرك بهالشارع هذا؟ وين رايحه؟ يلا وأنا ماشي طفت يادة، حسيت إنها ممكن تشكل طريق مختصر للبستان.
لكن الأورينتيشن مالي هالمرة طلع خرطي. طبعا اضطريت أرجع للشارع العام. لكن إحساسي تم يقول لي إن في يادة ثانية سالكة، وما خاب ظني. طول الطريق والمصارعة مع السكان تعبوني، فقلت أوقف أخذ لي تصبيرة بأي مكان. السلام عليكم. Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? Tamam. Buyurun. Elhamdülillah. Buyurun. Çok teşekkürler. Ben Halid. Siz? Rası. Rası. Okey. راسي. أهلا وسهلا. شرف. راسي بي. تركي ما في تركي. Buyur. عربي. أنا ben يوعان أبي آكل. Önemli يوعان. değil. Tamam. Buyur emrince. صبر. أيوة. No. حق الأكل حق No. Para istemez. ما يصير. Para لا istemez. ما يصير والله. Para istemez. Kat parayı yedinle kat. جزاك الله خير. طيب. بير. والله. Sen misafirsin sen. Buyur. تمام فهم. أعتقد إني فهمتك. راسخ بي يترزق الله من بيع منتجاته، لكن لما شافني غريب عن القرية رفض يبيعني أي شيء. مشكور جزاك الله خير. Nasılsın? İyi miyim? Tamam أنا الحمد لله زين. çok güzel مكان. Teşekkür ederim. وايد حلو الله يبارك لك فيه. Atam ülkü. أنا مو فاهم شو تقول بس يلا. Ver oğlum. شكرا. Üzüm pekmezi. Üzüm suyu. Evet. اي ما شاء الله عصير عنب. Afiyet olsun. ساو. يبا والله شيء يرد الروح سرسح. راسخ عايش في إحدى جنان الله في الأرض. قال لي خالد قوم خلنا ناخذ جولة في البيت. السلام عليكم. Üzüm suyu. Pekmez olacak, üzüm pekmezi. üzüm suyu. Üzüm suyu. أيوة evet. üzüm. Üzüm suyu. عصير عنب هذه عرفناها هذه. Eşim, اي oğlum, ما شاء الله. bu da ولدك. gelinim. بنتك ها؟ عائلة. بنتي عائلة ما شاء الله الله يبارك فيهم ويحفظهم يا رب. هذا بعد أهل عصير بعد ما في أحسن منه عصير معصور بالريل بعد أحسن منه ما من كذي ماكو. يا جماعة ترى العنب اللي من المزرعة مثل هذا كاف معلق فوق. الله يبارك فيه ترى كم عنقود ما شاء الله الله يبارك له. طعم ما يختلف تماما عن اللي نشتريه من الجمعية والسوبر ماركت. هذا شنو؟ Zeytin. زيتون Siyah zeytin. ممكن؟ Okey. بسم الله. Siyah جاهز والله. zeytin. جاهز. ما شاء الله. شيء روعة. أنا ما شو نسميه يسمونه بالسوري يسمونه عطون ولا باللبناني. ما شاء Çok güzel. الله. شوفوا الزين. Yiyebilirsin. شوفوا الزين. Koy. Hı hı. جاهز؟ Daha olmamış. نفتحه؟ مو جاهز. Nar. مو جاهز ها؟ Okey. Bak. جاهز يوك. Elma. علمه تفاح. Buyur. ناكل؟ جاهز؟ Okey. Yiyebilirsin. بطلنا على الغداء الحين غدا ماكو. هذا كواحد
ما شاء الله. التفاحة من كثر ما هي شاطرة الطق. Çok yeme, yemek yiyeceğiz daha. yemek ما اكل وايد ياكل وايد داخل. Karın doydu. تمام. امتلت معدتي خلاص. مكان yok. Çok acıkmışsın dünden beri. ما ايش تقول. احلى شيء ان لا انت فاهم ايش قاعد اقول ولا انا فاهم ايش انت قاعد تقول. أنا من هواة ركوب الدراجات النارية، وفاجأني راسخ إن عنده أنتيكة روسية. راسبي بو موتورسايكل Evet. ني زمان. Bu ما شاء motor الله شزين. 66 doğumlu. 1966 model. Rus malı. صبر شويه من فضل لطفا صبر. خلي راسي يشتغل. راسخ بي انطلق بالتركي ودودهني، فقمت أضرب أخماس بأسداس وتخربطت بالعد. 67 كبري. انا 60 اي 60 اي. يا جماعه مفاجاه، السيكل وراسبي وانا 54. عمر واحد، كلنا افتر 50. حتى السيكل ما رضى يستسلم للزمن. طاوش حلوه، محافظ على روحه، توايره جديده، الدهن ماله جديد، البنزين، كشناته، الجير، القضبات، الليتات، كل شيء فيه ما شاء الله اللهم بارك، كنا توه مولود. وكملنا جولتنا في البستان، وشفت ثمار أول مرة أشوفها على أشجارها. اي واحد هذا اي واحد. Hangini istersen al. يا Hepsi الله senin. يلا نشوف هذا واحد سهل. حلو. بعدين هني Okey. ها Okey. تمام. Tamam. يا ما شاء الله ايش ثقله، والله بغى يطيح ايدي اللهم بارك. ايدي بغت تطيح من ثقله ما شاء الله، لا قوة الا بالله اللهم بارك. ما شاء الله. تين انجير اي هذا عارفه انجير تين ما شاء الله. الانجير انجير يا سلام. عطني buyur. ما شاء الله فتبارك الله احسن الخالقين. شكل، طعم، ريحه. Afiyet olsun. شاول. بستان راسخ موفر له اكتفاء ذاتي، وما يجيب من برا إلا الملح. Bunlardan süt, sonra peynir. سوت اي بينر في بينر ها. حطي يلا خلاص كفايه حكي. Buyurun. تكلمنا بما فيه الكفايه. بسم الله. Keçilerin peyniri. اي Keçilerin peyniri. هذه جبنه الماعز اللي شفناهم قبل شويه تحت. Okey. هذه الجبنه منهم. Evet. والله انا اقول لكم الصدق، غيرت النظام الغذائي تماما، ورياضه، وعدلت الاكل، وعدلت النوم، وعدلت كل شيء. Bal kendimizden, incir kendimizden, yağ kendimizden, domates kendimizden, peynir, salatalık. كله من المزرعه hepsi. هر شيء. Sadece tuz. Sadece tuz. Bu da bizden. Hepsi bizden. Elma bizden, hepsi bizden. كل شيء ما عدا الملح من هني، الملح بس جاري. بشاشة راسخ بي وحفاوته فيني نسوني البستان الجميل اللي كنت جاي أدور عليه، لكن ما أعتقد طافني شيء، لأني من باكر الصبح إن شاء الله بواصل عملية البحث. وفي اليوم التالي وأثناء المسير بدت البساتين تقل، وأيقنت أني قربت من هدفي، ليما وصلت بستان غلب على ظني إنه هو البستان اللي قاعد أدور عليه. ولفت نظري إن البستان مو مسور وماكو أحد حوله، فقلت أطل أشوف شو السالفة. ولما دخلت تبين لي أن البستان هو في الحقيقة مزرعة لإنتاج وتصدير التفاح، وما حد أصلا انتبه لي لأن الكل كان منهمك بشغله. مدير المزرعة شافني
وطلع يقابلني، ولما قصيت عليه قصتي قال لي تفضل، المكان مكانك والتفاح تفاحك. الحمد لله لك الحمد يا رب، حققت حلمي اني مو بس اشوف تفاح على الشير، لا اصعد بعد واقطع. دورت بحصيلة مفرداتي كلها لكن ما لقيت كلمة واحدة تعطي التفاحة حقها. والله مو معقول، والله مو معقول الطعم. هذا تعريف السعادة يا جماعة، هذا تعريف السعادة. هذه هي السعادة الحقيقية تتجلى أمامنا الآن. يا سلام، أنا وين؟ أنا صاحي، أنا حلمان صدق. هذا أنا فعلا الحين فوق شجرة التفاح؟ هل هالمنظر هذا صدق اللي دار مداري؟ الأبلة شافتني متوهق فيات تساعدني. تفضل يا أبلة. صعدت للشراء، كانت سلسة وسريعة، لكن عملية النزول كانت معقدة وبطيئة. بحياتي أنا ما كنت أحلم إني أشوف تفاح على الشجرة، مو بعد أصعد للشجرة وأقطع. أنا أتعجب من أهل القرى اللي يتركون قراهم ويروحون المدن. شو تسوون بالمدن غير الزحمة والإزعاج والمواعيد والغثى الجنة اللي الله سبحانه وتعالى خلقها شنو هي؟ حديقة قاي، هذه إحدى جنان الله في الأرض. شوفوا الزين، هذا الكنز. خلكم هني، هذه انتوا الله سبحانه وتعالى أنعم عليكم، اختصر لكم الطريق. هذا هو المكان، هذا المستقر. هذه إن شاء الله نهايتنا كلنا عند رب العالمين في جنات الله. هذه واحدة من جنان الله في الأرض. انترس خلاص ما شاء الله، ثواني انترس. لا اللهم بارك، انترس بثواني. والله خير الرازقين. يتجلى معنى الآية في هذا المكان الطيب الطاهر. ما كنت قادر أتخيل أني ممكن أفشل في إيجاد البستان، يمكن لأن الدافع كان رغبتي الجامحة في العثور على اللوحة الجميلة اللي استقرت في خيالي عنه. قدرتنا على التخيل وممارسة فن الانفصال عن الواقع هي في نظري أهم وأول خطوة نحو تحقيق أهدافنا.